ولكن هل يستحق أن الحارس الأمني ياخذ 1.25 مليون والمعلم ياخذ 500 اللي ما يفقه الدار من الدور؟ حاط عينك على الشرطي وحاط عينك على الفلوس، ذولا قضوها معارك رخصوا حتى النفوس. حاط عينك على الجندي وحاط عينك على الفلوس، ذولا قضوها معارك رخصوا حتى النفوس. وانت طالع تذم بيهم، جيشنا تاج الرؤوس. طالع وتعوج بحلقك كاشخ وجنك عروس. ام داك ام دا فرقك، انت ذيل وهم روس. ولك ذولا تاج راسك، حموا عرضك حموا ناسك. ولك ذولا تاج راسك، حموا عرضك حموا ناسك. احترم نفسك يا خايب، غيرة اطلب مو فلوس. منو سماك النقيب؟ انطيني انجازك وجيب. ياهو سماك النقيب؟ انطيني انجازك وجيب، حتى اقبل احتجاجك والطقوس. قرض اسحب كل شي عندك، روح قرض اسحب كل شي عندك. ما استركرت بصفحتك وما اسولف على الخصوصي والدروس. راح اثبت انت خايس، الشرطة حامين المدارس. راح اثبت انت خايس، الشرطة حامين المدارس. دار داران انت ابني، بس احذرك لو عدتها على راسك راح ادوس. يا نقيب المو نقيب، على راسك راح ادوس.